يأتي لنا معنى سر قوله سبحانه وتعالى: وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إن الإذن الإلهي الذي جعله المولى سبحانه وتعالى مربوطا بأنبيائه في بعثته لهداية الأمم، ثم تلقاه عنهم الصحابة فالتابعون فتابعوا التابعون إلى أن جاء العلماء الذين هم ورثة الأنبياء. هذا الإذن الذي سنسمع هذه الليلة وسنتشرف بالإجازة من أكابر علمائنا في ضيافة سيدنا وشيخنا وإمامنا سيدي الحبيب سالم ابن الإمام الكبير سيد الإمام عبد الله بن عمر الشاطري. سيدي الحبيب سالم بن عبد الله الشاطري أشهر من نار على علم، آثاره ودعوته وتلاميذه ونشاطه ولسان حاله تفصح وتبين عن المقال فيهم. هذا سيدي الحبيب سلسلة نبوية، سلسلة علم، سلسلة تحقيق، سلسلة تربية، أب عن جد إلى النبي صلى الله عليه وسلم، أب يتلقى عن أبيه وهكذا. فيا لك من آباء كرام وأجدادي. من ذريتي هذا الإمام شيخ الإسلام الإمام عبد الله بن عمر الشاطري شيخ رباط طريم، ذلكم الصرح العلمي الذي تخرج منه الآلاف وتخرجت منه الأجيال العلمية التي انتشرت في الأرض وفي المعمورة في أنحاء العالم على يد هذا الإمام الكبير شيخ مشايخنا الإمام عبد الله بن عمر الشاطري. تلقى عن عدد من العلماء ومن الأكابر ومن الأئمة، وكان من جملتهم شيخنا الإمام علي بن محمد الحبشي، أخذ عنه ومكث في رباط بسيئون، وتلقى عن علماء تريم، ثم رحل إلى الحجاز وتلقى عن علماء مكة، وعاد إلى حرم الإقليم تريم وتولى المشيخة الكبرى لذلكم الصرح العظيم، فكان فوق 50 سنة معلما محتسبا لله سبحانه وتعالى، وأنجب أجيالا أئمة نجوم يقتدى بهم، فمنهم سيدنا وإمامنا الذي نحن في حضرته سيدي الحبيب سالم. كان والده سيدنا الإمام عبد الله بن عمر الشاطري كما يقولون لنا مشايخنا، يقول له: ستكون سلطان العلماء في زمانك، وهو الآن المرجعية الكبيرة في حضرموت، وهو الآن القائم بحمل أمانة العلم والتربية والتعليم والإرشاد على مستوى وادي حضرموت. فنسأل الله أن ينفعنا بحضوره والانتفاع به، وأن يربطنا بأسانيده العالية الغوالي، فقد أخذ عن عدد كبير من أنحاء المعمورة من الحجاز ومن غيرهم، وإن شاء الله تلاميذه في إخراج ثبته. وسنفتخر يوما وسنذكر المقولة التي قد قالها الشيخ أبو الحسن الندوي حينما زاره الشيخ عبد الفتاح أبو غدة في الهند، وافتخر وانبهر الشيخ أبو الحسن الندوي من الشيخ عبد الفتاح أبو غدة لما رأى فيه من الأدب ومن رصانة العلم. فقال الشيخ أبو الحسن الندوي لتلاميذه: إنكم ستفخرون يوما أنكم لقيتم هذا الشيخ، وإنا نقولها أننا سنفخر يوم إذا ارتبطنا بأسانيد وأئمتنا وعلمائنا. وكذلك بمعية شيخنا الإمام الرباني والغوث الصمداني سيدي الشيخ محمد عبد القادر المعين حفظه الله ونفع به، من أهل العلم والتربية والتزكية، ومن الذين يربون من تعلق بهم بالنظر. وإذا كان يذكر علماء حياة الحيوان أن السلحفاة تربي بالنظر، فقد ثبت أن الأئمة والأكابر يربون بالنظر، ونظرة منهم إذا صحت على أحد بعين ود بإذن الله تحييه. وهكذا فنسأل الله من أكابر وعلماء الأزهر الشريف ممن حضر معنا سيدي الدكتور جمال فاروق حفظه الله ونفع به، من أهل القرآن ومن أهل العلم، وهو من حمامة الأزهر وممن تخرج عليه أجيال في الأزهر الشريف في تحفيظ القرآن بالقراءات وبالسند المتصل. وكان بمعيتنا كذلك أستاذنا الجليل سيدي الشيخ أسامة الدكتور أسامة الأزهري حفظه الله ونفع به، حضر ممثلا عن شيخنا الدكتور علي جمعة. ونسأل الله أن ينفعنا بما يجريه الله من الكلمات
بإذن سيدي الحبيب سالم الشاطري أن يبتدئوا بالكلمات ثم بالإجازة، ثم يختم سيد الحين سالم الشاطري بالكلمة وبالإجازة. فامتثالا لأمره عبرنا بهذه الكلمات، ونسمع من سيدي الدكتور جمال فاروق ما يفيضه الله من الكلمات، ثم من سيدي الدكتور أسامة فيختم